لا تزال مدينة سطات تحت تأثير صدمة الجريمة البشعة التي أودت بحياة شاب عشريني يدعى ربيع خلال جلسة خمرية انتهت بنزاع دموي داخل مرافق ملعب المدينة في الساعات الأولى من صباح السبت. وفي تطور جديد، خرج أحد الشهود بتصريح يكشف تفاصيل جديدة عن لحظات ما قبل وقوع الجريمة. الشاهد، وهو شاب كان حاضرا خلال الجلسة، أوضح أنه كان رفقة الضحية ومجموعة من الشبان والشابات داخل غرفة تغيير الملابس في الملعب، حيث كانوا مجتمعين في جلسة صاخبة امتزج فيها الكحول مع مواد محظورة إلى حوالي الساعة 2 صباحا. وبحسب الشاهد، نشب خلاف مفاجئ بين الضحية وبعض الحاضرين، سرعان ما تطور إلى شجار عنيف دفعه للتدخل دفاعا عن أحد أصدقائه، مما تسبب في تلطخ ملابسه بدماء أحد المتشاجرين. وأضاف أنه غادر المكان فور احتدام العراق دون أن يتصور أن الأمور ستؤول إلى جريمة قتل. لاحقا تلقى الشاهد اتصالا من والدته تخبره أن عناصر الأمن تبحث عنه للإدلاء بأقواله حول الحادث، خاصة بعد تأكيد وفاة الشاب ربيع متأثرا بطعنة قاتلة تلقاها خلال الشجار. وفي تصريحه أكد الشاهد نيته التوجه طواعية إلى مصالح الأمن لتقديم شهادته، مشددا على استعداده لتحمل المسؤولية القانونية إذا ثبت تورطه، سواء بشكل مباشر أو غير مباشر. ويشار إلى أن الضحية ربيع كان معروفا بين أصدقائه بسلوكه الهادئ واهتمامه بالفن، حيث كان يخطو خطواته الأولى في عالم الراب، ما جعل نبأ وفاته صادما لمحيطه الاجتماعي والثقافي. وفي الوقت ذاته تواصل مصالح الأمن بمدينة سطات تحقيقاتها المكثفة تحت إشراف النيابة العامة المختصة لكشف جميع تفاصيل الجريمة وتحديد المسؤوليات في قضية أعادت إلى الواجهة النقاش حول ظاهرة الانحراف وتعاطي الممنوعات بين صفوف الشباب. تعاطي الممنوعات في صفوف الشباب. قالت لي شوف الطاكسي جرى البوليس دابا جي الدار، راه باغينك على المشكل ديال البارح. حيت البارح كان وقع واحد المشكل، صونا لي ولد عمي، انا كاملين صحاب، فمشي كان انا غادي عند ولد عمي، مشيت عنده، مشينا لديك ال terrain ديال النهضه، كاينين vestiaire ات لتحت، دخلنا ريحنا، ريحت معاهم عادي، فهمتي، الدراري مريحين، كان شراب كان العيباش، انا مهم جيت ريحت، دخلت بيناتنا شي بلاناش ما بلاناش بحال ما كان، هادو بداو تيضاربوا مع الدري، انا مريح، فهمتي، كامل قوايا عقليه، عارف اش كندير اخويا. انا تشديت الدري بحال مو كاليش عليه داك، لا ماشي اللي مات، الدري الاخر اللي مات. انا فاش وقع الواقع ما كنتش حاضر، انا ما كنتش حاضر، حيت هادشي كاين كاميرات كيسجلوا هادشي اخويا، حيت انا دابا غادي عند الامن نقدم راسي، بغيت نعرف، بغيت نسلم راسي، بغيت نعرف علاش جاو ليا لدارنا، فهمتي. نطش على الدري تلاحيت فوق، ما خليتش بنادم يضربو، الدري صاح صافي، بقيت كنكالي عليك، الدري كامل تنفخت لي عينو، فمو كامل ولا دم، عمرت لي الجاكيت، شي عمروا لي حوايجي، شرك لي سروالي من هنا وننكع، ترى نوض نمشي عند اصلا ما كنتنعش لما دخلت اخويا، فهمتي. صافي هادشي اللي كاين. نضت الصباح مشيت درت مع الدراري قهوه، هادشي كنتفاجئ بوالده صونات ليا قالت لي جرى البوليس وهادي، انا عارف مشكل واقع ولكن ما عارفش الدري مات. غنمشي دابا اخويا غنقدم راسي للامن الوطني، وفهمتي الامن الوطني راه كيدير خدمته، هو غيدير خدمته، الله يرحمه اللي مات وضاربوا مع الدراري، انا راه ما حاضرش لهادشي، والدليل غتاكدوا لكم واحد الدريه هذيك هي اللي غتاكد لك باللي انا راه ما حاضرش للصداع. كانوا شي خمسه اخويا، شي جوج الليل، الدري اللي شوف الدري صاحبي كيدير داكشي ديال الراب وبخير، ماشي شي واحد. و16 صاحبي الغيار اخويا كانوا شاربين وهذا الشيء علاش.